مساء الخير، بوتيك بنيزه ستيف دار الشطر الاول مقابل بنك السيبيه. شوفوا لي ديك الجملة الرائعة خارجه من فمي كي العسل: ممنوع دخول الرجال. عموها كل المحلات باش نوليو دولة اسلامية تاع الصح. والله اسمع، والله ما سمعتك، والله اسمع، والله ما سمعتك، والله اسمع، والله ما سمعتك. دولة اسلامية تاع الصح. هي نضحكوا كامل، هي هذه وصلوها لي. تكلمت مع الاخوان في المكتب السياسي، هضرنا عليها هذه يومين، والله العظيم.